السلام عليكم. نهضة بركان غادي تلعب غدا مع هادوك ديال قسطنطينة ولا قسطنطينية ولا ما سميتهم ديال الجزائر. شفت واحد الاستقبال، ما كانش الجمهور، كانوا واحد 4 ديال الناس كيطبلوا ليهم تما ولابسين واحد السلهام مكتوب عليه الصحراء المغربية ودايرين الخريطة ديال المغرب كاملة مكمولة، وكيخرجوا لك هادو كيقولوا لك اسمع يا خوتنا واحبابنا تفرقنا التعداوة، خوا خوا، احنا خاطينا في السياسة، احنا خاطينا في السياسة. هادوك ديال خاطينا politique، دائما انا كنقولها دائما وكنعاودها دائما، هادوك ديال خاطيني politique هادوك هما ال politique بعينها. هادوك خاطيني ال politique هادوك هما اخطر من ما يكون. وهاديك خاولاش الله يخوي لكم، وصل لكم ال message. نهضة بركان يلا انا معاكم، المغاربة كاملين معاكم، عارفاكم قادين و capables، تبارك الله عليكم، الله يعاونكم.